يا ابو هيثم، عطني القصيدة اللي راح خويك يتقدم فيها ورفضوه بسبب انه اجنبي. هذا واحد من اخوياه راح يتقدم عند احد القبائل، وواحد من ذا قال ما نزوج اجانب وكذا، يعني استهزأ فيه شوي. ف البنت يعني كانت تبغاه بس إن ما كتب الله النصيب. وقلنا دار الزمن وتغير الوقت والناس، يا من سكنتي في الحشاء سامحيني يا نبض قلبي والمشاعر والإحساس، لا تواخذيني بالذي عاب فيني، ذي قال عني أجنبي ما معي ساس، قولي لها التاريخ بينها وبيني، يسأل علينا الدهر والعرق دساس، أصلي يماني هامتي ما تليني، من قوم جبارة أصيلة ألو بأس، أصل العرب وعلامتي في جبيني، كنا ملوك الأرض تيجان للراس، قدنا البسيطة بالحسام الرديني، واجدادنا دنت لهم كل الأجناس، تركي وروماني وهندي وصيني، والفرس والعربان من مثل قساس، كانوا لأجدادي خدم يا ظنيني، واليوم جار الوقت وتبدل الكأس، شانت أيامي وجارت سنيني، وأصبحت ما عد لي كرامة ومقياس، وعابني من كنت أظنها يميني، جيته على شرع العرب والتنوماس، على تقاليدي وعرفي وديني، لكنها دخلني ببحر السياس، وقال عني من عيال الخميني، واختامها يا باشا الغيد لا بأس، ودعتك الله رغم شدة حنيني. صح لسانك. هذا العين. الله يعين.